هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن الهارد ساوندز. الهارد ساوندز عبارة عن أصوات بتنتج نتيجة اهتزازات بتحصل في التيشوز بتاعة الهارد. These are sounds caused by vibrations sitting in tissues around the heart due to its activity بسبب النشاط بتاع القلب أثناء السيستول والدايستول. There are two heart sounds that only can be heard. صوتين بس اللي ممكن يتسمعوا، اللي هما الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. الصوت التالت الثيرد هارت ساوند ممكن يتسمع بس في الأطفال أو في الثين بيرسونز فقط. أما الفورث هارت ساوند فما بيتسمعش خالص إلا في الحالات المرضية. وفي 4 أصوات زي ما حكينا، في 4 أصوات فيرست وسكند وثيرد وفورث ممكن هما اللي يتسجلوا في حاجة اسمها الفونوكارديوجرام، جهاز تسجيل الأصوات. هو دوت المختص، هو ده اللي يقدر يسجل 4 أصوات بتاعت القلب. الهارت ساوندز أو أصوات بتاعت القلب مش حاجات بتتسمع مثلا زي رزع الباب أو الكلام ده، او ان باب مثلا يترزع فيتسمع صوته. هم عبارة بس عن اهتزازات بتحصل، لان الفالف في الاول وفي الاخر عبارة عن فايبرس تيشو. الفالف هنا عبارة عن فايبرس تيشو، فهو مجرد بس القفلة بتاعتها بتعمل اهتزاز في القلب. الاهتزاز دوت هو اللي بيسبب الفيرست والسكند والثيرد والفورث هارت ساوند. وبرضه بتحصل نتيجة الفايبريشنز، كمان بتحصل نتيجة البلاد ستريم اللي بيبقى ماشي من الاتريا للفنتركل او من الفنتركل للاورطة او للبلمونري ترانك، وبتحصل نتيجة الفالف كلوجر. الدليل على ان الاصوات ديت بتتسمع في الاسكالتيشن اريا والدليل على كده، الدليل على ان دي اهتزازات مش عبارة عن اصوات بتحصل، ان هي بتتسمع في اماكن بعيد عن الاناتوميكال سايتس بتاعها. بتتسمع في حاجة اسمها اوسكالتاتوري سايتس على حسب كل مكان موجود فيه. يعني مثلا الاورطة احسن صوت يتسمع منه بيبقى موجود في السكند رايت انتركوستال سبيس، بالرغم ان هو طالع من الليفت فنتريكل وبعد كده رايح للارتريز، لكن احسن صوت بيتسمع منه من السكند انتركوستال سبيس. البلمونري ترانك نفس الحكايه، برغم ان هو طالع من اليمين، من جزء اليمين من الرايت سايد، الا انه افضل مكان ممكن يتسمع منه هو الثيرد انتركوستال سبيس. نيجي بعد كده للفيرست هارت ساوند. اول حاجه نمسك الهارت ساوند نقولهم بالتفصيل. اول حاجه الفيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند هو بيحدد بدايه السيستول. هو دوت اللي اول ما نسمعه نعرف ان دوره السيستول بدات في الجسم، و extends during the isovolumetric contraction والرابid ejection phase. بيكمل في الايزوفوليومتريك كونتراكشن لما يكون الفنتريكولر في كونتراكشن قوي، في بريشر عالي جدا، لكن مفيش دم لا خارج ولا داخل. كمية الدم ثابتة زي ما هي constant في الليفت فنتريكل او في الرايت فنتريكل. وفي نفس الوقت في الرابid ejection phase لما يبتدي الدم، لما left ventricle pump the blood into the aorta و right ventricle pump the blood for the pulmonary trunk، برضو ده بيسبب الصوت الفيرست هارت ساوند. it is prolonged، مدتها بتبقى طويلة لأنها بتبقى موجودة في الزوفيمتريك contraction والرابid ejection phase، حيث إن مدتها 16 ثانية. وفي 3 أسباب للفيرست هارت ساوند. اول سبب وهو اهم سبب موجود الفالفيولار كوز. الفالفيولار كوز ده بيبقى موجود بسبب الفايبريشنز set up by closure of the valves بسبب قفل الفالفز، بالذات AV valves اللي هي الاتريو فنتريكولار فالفز، بسبب ان بعد كده الاتريوم لما بيضخ الدم في الاتريال سيستول للفنتريكل، الفنتريكل في الرابيد ايجكشن فيز بيضخ الدم على الاورطه، ففي فرق في البريشر بيحصل ما بين الفنتريكل والفالف، بيتغلب على الفالف، وبالتالي بيقفل الفالف دوت عشان يعمل بريفنت ان البلد
باك للاتريوم عشان الدم ما يرجعش تاني للاتريوم. تاني سبب فيهم وهو ماسكولار. السبب التاني ماسكولار، لان هو بيبقى بسبب بيحصل during ال isovolumetric contraction phase فقط occurs بيحصل أثناء ال isovolumetric contraction اللي هو الماسكولار، بسبب probably by the vibration set up by the contraction of the papillary muscles and tensing of the chorda tendini. بسبب حاجتين، أول سبب فيهم الكونتراكشن بتاع البابيلاري ماسل علشان تسحب الفالفات وتقفلها، وبرضه بسبب الكوردا تنديني عشان تخلي الفالف يتقفل. contraction of the papillary muscle and chorda tendini. يبقى عندنا لحد دلوقتي السببين. اول واحد اللي هو فالفولار بسبب قفل بيحصل او الكلوجر في الاي في فالفز الاتريوفنتريكولار فالفز، لان طبعا لما الاتريوم بيعمل بامبنج للبلد عند الفنتريكل during الايزوفوليومتريك كونتراكشن البريشر انكريز فيه، البريشر بيعلى فيه بشكل كبير، فلما يجي يعمل بامبنج للبلد يضخ الدم بيقفل الفالفز، وبالتالي قفلة الفالفز هنا بتسبب صوت بيحصل وبتمنع رجوع الدم عند الفنتركل، وبالتالي الدم كله بيروح للأورطة علشان بعد كده يتوزع على بقية الجسم. وتاني سبب ماسكولار بسبب العضلات اللي موجودة في الفالف زي البابيلاري ماسل والكوردا تنديني. البابيلاري ماسل والكوردا تنديني لأن هم دول اللي بيساعدوا على قفل الفالف عن طريق الكونتراكشن اللي بيعملوه علشان يقفلوا الفالف during الرابيد ايجكشن فيز او عفوا ايزوفوليومتريك كونتراكشن. تالت سبب بقى او الثيرد كومبوننت هو vasculohemic during the rapid ejection phase due to rush of blood in the aorta والpulmonary artery. تالت سبب بيحصل نتيجة rush of blood بسبب اندفاع الدم في الاورطة والبلمونري ارتري، لان بعد كده الرابيد ايجكشن في اثناء الرابيد ايجكشن فيز لما الدم بيتم ضخه بشكل كبير في الاورطة والبلمونري ارتري، بالتالي الفالفز اللي موجودة او الاتريوفنتريكولار فالف بتقفل، وبالتالي وبرضه في نفس الوقت الضغط اللي بيبقى موجود بيكون عالي جدا، فاندفاع الدم بيكون كبير جدا وبيسبب الاهتزازات اللي بتحصل. الاهتزازات ديت برضو بتسبب الفيرست هارت ساوند او الصوت الاول اللي موجود بسبب اندفاع الدم من الليفت فنتركل للاورطه واندفاع الدم من الرايت فنتركل للبلمونري ارتري، الاثنين في نفس الوقت. وبالتالي باندفاع الدم لانه بيبقى البريشر في الليفت فنتركل عالي جدا، الضغط بيبقى عالي، وبالتالي الدم بيكون سريع وبيسبب الاهتزازات اللي بتحصل، فبتسبب الفيرست هارت ساوند. وافضل مكان ممكن يتسمع منه عن طريق الايبكس اللي هو الميترال كومبوننت بسبب الكلوجر اللي بيحصل في الميترال نتيجة اندفاع الدم من الفنتركل للاورطه والضغط الزايد في الفنتركل، فالميترال فالف بيقفل، او في الترايكاسبيد فالف نتيجه البامبنج بلاد from the right ventricle into the pulmonary artery during systole، فبيحصل كلوجر للترايكاسبيد فالف على الرايت سايد والميترال فالف على الليفت سايد. So it causes closure of
tricuspid valve and mitral valve, which is best heard over the apex. بعد كده السكند هارد ساوند. السكند هارد ساوند هو بيحدد نهاية السيستول. يبقى أول حاجة في السكند هارد ساوند marks the end of systole. بيحدد نهاية السيستول، يعني أول ما يتسمع صوت الهارد ساوند التاني بالتالي بدوت بيحدد ان خلاص السيستول ده بيكون ينتهي. بيحصل امتى؟ بيحصل during الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن، لما يكون بقى خلاص الدم بيبتدي بيعمل فيلينج في الرايت فنتركل وفي الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز. مبدئيا مدتها اقصر من الاس 1 لانها تحصل في الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز فقط، انما الاس 1 كانت بتحصل في الرابيد ايجكشن فيز وفي الايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز. كانت واخده 2 فيز مش فيز واحده. هنا الفيز بتاعتها هي فيز واحده اللي هي ايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز، فمدتها 12 من 100 ثانيه. برغم هي مدتها هنا تبان انها طويلة شوية، بس لان فترة الدايستول اطول من فترة السيستول، وبالتالي وعشان القلب يعمل بامبنج بشكل كبير لازم يكون الفيلينج اكبر من البامبنج للبلد او الامبتنج. It's short but is لكن السكند هارد ساوند is higher in pitch or the frequency. السكند هارد ساوند أعلى but it is higher in pitch and frequency. بيكون أعلى من حيث الضغط، من حيث الصوت، ومن حيث الكمية بتاعته بتكون كبيرة نتيجة الراب في الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز، ان بيحصل القلب بيتملي، وبالتالي ده بيسبب برضو ان يكون عائد الصوت عالي والفريكونسي بتاعته عالية، وبالتالي الاهتزازات بتكون كبيرة ولكن مدتها بتكون اقصر لان الفيز بتاعتها هي فيز واحدة وهي الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز. برضو السبب بتاع السكند هارت الكوز بتاعتها closure of semi-lunar valves. بعد كده عندنا السبب في كده السبب في السكند هارد ساوند هو الكلوجر اوف ذا سيمي ليونر فالفز. لما يجي الفالف بتاع او الموجود اللي هو الاورتيك فالف او البلمونري فالف بيحصل لهم كلوجر نتيجة ان الضغط في الاورطة بقى اعلى من الفنتركل، وبالتالي بيقفلوا الفالف علشان يمنعوا رجوع الدم للفنتركل مرة تانية. وبالتالي في الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن فيز في closure of the semi-lunar valve بسبب قفل الفالف اللي موجود اللي هو الاورتيك فالف والبلمونري فالف بسبب الضغط العالي اللي موجود، اللي اصبح حاليا موجود في الاورتيك والبلمونري في الاورتا والبلمونري ارتري، وبالتالي الضغط بقى اعلى من الفنتركل، وبالتالي ادى للكلوجر في السيمي-lunar فالفز. طبعا احسن مكان ممكن يتسمع فيه السكند هارت ساوند هو مكانين. اول واحد الرايت ستيرنوكوستال جانكشن عند الاورتيك كومبوننت، الرايت ستيرنوكوستال جانكشن، لان هو بيبقى موجود زي ما قلنا الاورطه احسن مكان يتسمع منه اللي هو الرايت انتركوستال سبيس او الرايت ستيرنوكوستال جانكشن، او الليفت انتركوستال سبيس عند البلمونري اريا. يبقى
best heard at. أول حاجة right sternocostal junction at the right component. وتاني حاجة في الليفت intercostal space اللي هو البلمونري component. يبقى زي ما قلنا هنا second heart sound أول حاجة marks the end of the systole، وبيحصل في الأيزوفوليومتريك relaxation phase، الفترة اللي بيبقى فيها الفنتركل بيبتدي يرتاح والضغط فيه بيقل نتيجة ان هو خلاص عمل البامبنج للبلاد وعمل كونتراكشن، فبالتالي بيقل لكن بدون تغيير في اللينث بتاع المايوكارديال فايبرز. وبتحصل بسبب الكلوجر بتاعت السيميليونر فالفز نتيجة لان الضغط في الأورطة والبلمونري ارتري اصبح اعلى من الرايت والليفت فنتركلز نتيجه ان خلاص الدم بقى فيهم اكتر وبالتالي الضغط بقى فيهم اعلى، وبالتالي بيأدوا لكلوجر في السيميليونر فالف سواء في الاورتيك فالف او البلمونري فالف. واحسن مكان ممكن يتسمع فيه الاتنين واحد اللي هو الاورتيك كومبوننت اللي هو الرايت ستيرنوكوستال جانكشن والليفت انتركوستال سبيس اللي هو البلمونري كومبوننت. بعد كده نيجي لتالت حاجه اللي هو الثيرد heart sound. الثيرد heart sound ده بيبقى بيحصل الثيرد heart sound ده بيحصل بسبب vibrations بتحصل في الثيند ventricular walls occurs vibrations set up by the thinned ventricular walls due to rush of blood from aorta from atria to the ventricles. From atria to the الثيرد هارت ساوند. يبقى الثيرد هارت ساوند عندنا السبب فيه بتبقى اهتزازات موجودة في الثيند فنتريكولار وولز بتحصل في الفنتريكل وولز بعد ما خلاص البريشر فيها بقى اقل ورجعت لشكلها الطبيعي في الرايت والليفت فنتريكل، وبالتالي بسبب due to rush of blood from the atria to the ventricles near the end of the rapid filling phase. يبقى بتحصل نتيجة اهتزازات بسبب اندفاع البلد او rush of blood from the atria to the ventricles near the end of the rapid filling phase. عند نهاية الرابid filling phase بتاع من الاتريا للفنتركل الرش اوف بلاد الكبير بيسبب اهتزازات وبالتالي بيتسمع صوت. لكن الثيرد هارت ساوند it is not heard normally في people but it is heard in children and in thin persons. It is not heard normally but it is heard in children and thin persons
and sometimes in heart failure. يبقى الثيرد هارت ساوند بيحصل نتيجة vibration set up by the thin ventricular walls. set up بيحصل للventricular walls بسبب rush of blood من الاتريا للفنتركل عن طريق، وبالتالي ما بسبب الرش اوف بلاد من الاتريا للفنتركل. هو الثيرد هارت ساوند ما بيتسمعش. it is not heard normally but it is heard في الشيلدرن نتيجة ان جسمهم صغير والقلب بيكون شغال بشكل كبير فبالتالي بيتسمع، او في التين بيرسونز لان القلب بيبقى موجود من التشيست وول وبالتالي الصوت التالت برضه بيكون واضح. او بتحصل في بعض الحالات في الهارت فيلر ان بسبب فشل القلب في تأدية عمله برضه بيتسمع الصوت دوت. اخر حاجة الفورث هارت ساوند. الفورث هارت ساوند بيحصل بسبب vibrations set up by blood rushing from the atria to the ventricles during the atrial systole. It is caused by vibrations set up by blood rushing from the atria to the ventricles during the atrial systole. يبقى الفورث هارت ساوند بيحصل نتيجة ايه؟ بيحصل نتيجة برضو البلاد راشنج من الاتريا للفنتركلز، ولكن المرة دي مش في الرابid فيلينج فيز، بيبقى بسبب الاتريال سيستول، انقباض الاتريوم علشان يفرغ الدم في الفنتركل. so it is pre-systolic، يعني هو اللي بيبدأ السيستول and not differentiated from the very close and much stronger من ال S1. it is accentuated in mitral or tricuspid valve stenosis. يبقى الفورث هارت ساوند بيحصل بسبب اهتزازات في القلب vibrations نتيجة